في بداية فيلمنا بنشوف واحدة عندها 38 سنة، لابسة لبسها مش حلو خالص وداخلة بيه الجامعة، ومظهرها ده بيلفت انتباه كل اللي حواليها في الجامعة، سواء شباب أو بنات. المهم الحلوة بتقعد تستنى حبيبها يخلص محاضراته، وبعدين بنشوف بالسيزر حبيبها وهو رايح لها من بعيد، وأول ما بيقرب عليها بيتصدم من اللي هي لابساه، وبيبقى متنح ومش عارف يعمل إيه. ولما بيروح يتكلم معاها بتقوله إنها جاية تعزمه على عرض مهم تبع شغلها، ولما بيسمع ده بيتمسمر في مكانه عشان ما بيكونش متوقع منها حركة زي دي، بس في نفس الوقت بيبقى متحمس جدا وبيوافق على العزومة. وبعدين بيسلم عليها وهي ماشية، والضحك على وشها بتبقى من الودن دي للودن دي. وبعد كده بنرجع للبداية خالص، وبنعرف في أول مشهد في قصتنا إن أليس بتشتغل محررة في مجلة تبع الموضة، وبتبقى طالعة في سفرية تبع شغلها، وبتروح تزور دار الطباعة عشان تشرف على المنتج النهائي وجودة الشغل وتتابع التطور، وإن كل حاجة ماشية تمام. وفي الطيارة وهي راجعة من السفر واحد بيقعد يعاكس فيها ويضايقها، ولما بتتخنق من أمه بتشد الشاب اللي معدي من جنبها وبيكون لسه طالع على الطيارة وبتخليه يقعد جنبها، وبنعرف إن الشاب ده يبقى الطالب الجامعي بالسيزر اللي شفناه في أول المشهد، وبيدرس هندسة معمارية، ودي أول مرة يسافر فيها في الدرجة الأولى في الطيارة، وعشان كده بيكون متحمس على الآخر، وبيقعد يلعب في الكرسي ويحركه. وقتها بتبقى مركزة في شغلها على اللابتوب. وبعد ما الطيارة بتوصل يدوب بيتكلموا مع بعض وبيقولوا لبعض على أساميهم، وقبل ما يقوم بالسيزر بياخد باله إن في فلاشة وقع على الكرسي مكان ما أليس كانت قاعدة، فبياخد الفلاشة عشان يرجعها لها، بس هي بتكون مشيت، وبينزل جري من الطيارة وبيروح عشان يديها لها، لكن ما بيلحقهاش عشان بتكون في عربية مستنياها. ولما بترجع لشغلها في المكتب بتسمع إن ليز بتحاول تاخد مكانها، وبتروح للمدير بتاعها عشان تتكلم معاه في الموضوع ده، وبيقول لها إن ليز واحدة عايشة حياتها ومفتحة أكتر منها، وده اللي مخليها تتأهل للمنصب ده، غير إنها عدت بعلاقات كتيرة جدا، ففاهمة تنوع الأذواق وفي ذوقهم والتغيير اللي حصل، وعشان كده قال أنسب حد يحرر محتوى المجلة. بس بتتقدر أكتر لما بتلاقي الفلاشة بتاعتها اللي عليها شغلها كله مش موجودة، وبعدين بتلاقي المساعدة بتاعتها إني صورتها اتنشرت والكل شافها. بس المفاجأة إن مدير أليس بيعجبه الموضوع، وبيفكر إن أليس بتحب طالب لسه بيدرس وهو أصغر منها ب20 سنة، وإن ده هيساعدها في شغلها إنها تقرب من تفكير الشباب الصغير وتقدر تخلي المجلة توصل لأكبر عدد من الناس. وبعد كده بنشوف صحابها وهم بيشجعوها إنها تستمر في اللي بتعمله ده عشان تحافظ على شغلها ومحدش ياخد مكانها، وبتقعد تفكر وبتقتنع بكلامهم، وبتقرر إنها تعمل أي حاجة عشان تحافظ على شغلها فعلا اللي هو أهم حاجة في حياتها بعد ما انفصلت. وعشان كده بنشوفها في المشهد اللي شفناه في بداية الفيديو وهي لابسة اللبس ده ورايحة الجامعة عشان تقرب من بالسيزر وتعزمه إن يحضر معاها الحفلة بالليل، وبتستغله عشان حياتها تفضل مستقرة وماشية بالطريقة اللي عايزاها وتعودت عليها. وبالليل لما بيتقابلوا بعد ما بيشوف الفستان الأسود ده ما بيبقاش قادر ينطق، فبيفضل واقف متنح قدامها، وبياخد وقت على بال ما يستوعب إن المفروض يتكلم ويقول لها كلام حلو. وبعدها بيدخلوا المكان، أليس حابة تقرب منه وبتعدل له هدومه، ومن بره الوضع يبان إنهم اتنين في علاقة عادية جدا والمشاعر بينهم واقعية جدا، بس طبعا أليس بتكون قصدها توصل لكل اللي حواليها وخصوصا وهم بره مع بعض، بس أليس بتحس بإحراج من تصرفاته، يعني إيه اللي أنا بعمله في نفسي ده؟ وبعد شوية بتقابل منظم الحفلة وبتقوله إن الجو هايل يا برو وتنظيمك ولا أحلى، بس لما بيجي يجيب لهم حاجة يشربوها بيقول لهم إنه ليه رأي تاني ومش شايف إن في داعي للمنظمين إن يعملوا كل المظاهر الفخمة دي، وإن في طرق تانية أحسن من دي بكتير للتنظيم. وفي اللحظة دي بتقعد تضحك عشان التوتر وتغطي على الإحراج. وبعد الحفلة بيتمشى وهو ماسك لها الشمسية عشان الدنيا بتبقى بتمطر، نفس الوقت بيكون محافظ على المسافة بينهم عشان ما تفهموش غلط. حتى لما تليفونها بيرن وبترد عليه بالسيزر بيبقى واقف متنح بالشمسية، وفي الوقت ده
أليس بتمثل إن بنتها اتنقلت على المستشفى عشان تخلع منه، وبالسيزر أول ما بيسمع ده بيجري يوقف لها عربية بسرعة عشان تروح لبنتها، وبيضطر إن يخلي الراجل اللي راكب العربية ينزل ويركب عربية غيرها عشان هي تلحق بنتها. وبعد ما بتمشي بالسيزر بيدي الشمسية دي للراجل، وبعد كده بنشوف بالسيزر في عرض الأزياء اللي تبع شغلها، وبتكون مهتمة قوي بالعرض ده عشان رئيسة المجلة بتكون معاهم. وفي وقت بيتخض لما بيلاقي نفسه على المسرح والكل باصص له، بالذات رئيسة المجلة اللي طول عمرها كانت بتحضر عروض أزياء زي دي وبتحسها مملة جدا، بس المرة دي بتحس إن العرض ده مميز من بعد اللي حصل، خصوصا بيلفت نظرها. وفي الوقت ده أليس بتقصد إنها تلفت انتباه الناس لحبيبها بالقصد، وخصوصا المدير ورئيسة المجلة، فبتاخد بالسيزر للحفلة الاستقبالية تبع المجلة. وهناك بتلاقي ليز عمالة تسأل بالسيزر في أسئلة، وبسرعة بتشده عشان تبعده عنها وبترقص معاه، والرقصة دي بتعمل شرارة بين الطرفين. وبعد كده بالسيزر بياخد أليس ويوصلها على بيتها بالسكوتر بتاعه، ولما يمشي بالسيزر بيقول لها إنه بيحبها وإنه عايزها في حياته. وفي الوقت ده أليس بتبقى مترددة عشان هي مش حاسة بأي مشاعر ناحيته، بس في نفس الوقت مش عايزة تخسره عشان تحافظ على شغلها، فبتقوله إنها كمان بتحبه، والاتنين بيقربوا من بعض أكتر وعلاقتهم بتبان واقعية أكتر من أي وقت. وفي يوم بالسيزر بيبقى مجهز لها موعد، وفي القعدة دي بيبقى قاعد يحكي لها عن تفكيره للمستقبل، وبتصدمه وبتقوله إنه مش هيكون ليهم مستقبل مع بعض أصلاً، لأنها لما هي هتكبر هو هيكون لسه شاب، وده معناه إنه مش هيكون مبسوط معاها. ده غير إنها عندها بنت 8 سنين وده مخليها بتقضي وقت معاها في الأجازات بس. وبتقوله كمان مش عايزاك تضيع حياتك وشبابك، بس برضه ما بيكونش عارف إزاي ممكن يقنعها ويخليها تغير رأيها. وفي الآخر بينفصلوا، وبيرجع بيته وهو متدمر ومكتئب، وبيشغل أغاني حزينة وبيقعد اليوم كله في البيت وما بيجيلوش نفس ينزل. بس في الوقت ده مدير أليس بيقلب كل الموازين، وبيقول لها إن الشغل مش ماشي زي ما كان، وحتى رئيسة المجلة مش عاجبها الشغل. وبعد كده بنشوف أليس وهي رايحة لبالسيزر بيته، ولما بيشوفه بيفتكرها جاية تصالحه وترجع ليه، بس لما بيعرف إنها جاية عشان شغلها بيتعصب وبيسيبها ويمشي. وتاني يوم بتقعد تتصل بيه وهو مش بيرد عليها، بس في اللحظة دي المساعدة بتاعتها بتيجي وبتقول لها إن بالسيزر جه من بدري وهو في التجهيزات. ولما صحاب أليس هم كمان بييجوا بيلاقوا بالسيزر وهو في الكرفان وبيجهز، فصاحب أليس بيقوله إنها كانت بتستغله عشان بس تترقى. وبعد ما بالسيزر بيعرف الحقيقة مش بيبين أي حاجة وقت جلسة التصوير، بس بيكون من جواه متعصب وبيزعل المصورة بسبب أسلوبها معاه، فبيمشي من المكان وبيقع في المية وهو ماشي. ولحد هنا بيخلص الفيلم، وأشوفكم في فيلم جديد.